الكسكسي في الكب من غير نخل وتعب، اكتر اكله محايده شفتها، ما تزعلش حد، حلو ماشي، حادق ما يضرش، بشويه لبن وقطع موز او فراوله بقى يا سلام. يلا بينا نبدا وصفتنا. معايا نص كيلو دقيق، عليه رشه ملح صغيره. شفت اسطوله؟ لا بيكنج باودر بقى ولا زيت ولا الكلام ده كله، دقيق وملح وميه. لا هنخليها عجينه ولا دقيق، احنا يدوب نخليه قطع مكتله. هنفضل نضيف الميه لحد ما تكتل معايا. لما يكتل معاكي كده ما تقلقيش، حاولي ما تخليش في دقيق لوحده، كله يكتل. افضلي ضيفي الميه لحد ما يكتل. بعدها هبدا اجيب الكبه وانزل فيها بالكميه بتاعتي، وهو يدوب هضربهم هي ضربه واحده فقط لا غير. لو عايزه تخينه عن كده سوي اول مره وبعدها حطي في الكبه، يعني استغنى عن الخطوه الاولى. اللي ما عندهوش الحله بتاعت الكسكسي مش هيعمل؟ لا طبعا هيعمل. هنجيب بقى مصفى، وبعدين هجيب شاشه او قطعه فانلة عندنا واربطها من تحت واحطهم فيها. بعد كده هنتقل لمرحله البوتاجاز، هشغله، وبعد كده هجيب حله فيها ميه وانزل المصفى عليها. شرط الميه ما تطولش المصفى نهائي عشان ما يعجنش. اغطي واسيبه نص ساعه على النار، وخلي بالي من الميه عشان ما تنشفش. بعدها هضربه في الكبه برضو هي لفه واحده. لو في حاله انك عايزاه ناعم يبقى اكتر من لفه عشان ما ينعمش. وهزود ربع كوب ميه وانا بضربه. بص شكله. هرجع بقى تاني ارده للنار، اسيبه برضو نص ساعة وارجع اكرر نفس العملية. اغطيه واسيبه. هبدأ بقى ارده تاني في الكبة واكرر العملية. المرة دي هنزل بتلت كوب مية، كل مرة بنقلل كمية المية. برضو ضربة واحدة مش اكتر. وتاني لو عايزاه اضخم استغني عن الضربة اللي بعد العجن، حطي على النار على طول. ولو عايزاه انعم اضربي في الكبة على طول لفتين. هرجع اضيفه تاني ودي اخر مرة. بعدها هضربه في الكبة. هو المرة دي يطلع معاكي مكتل في السوا، ابدأي بقى انخليه عشان يرمل معاكي. هنخله وابدأ اقدمه. بص اللهم بارك وفلفل ازاي مستوي مش مكتل. بس في المرحلة دي بقى هتضيفي معلقتين سمنة بلدي، وتقلبي فيهم وتقدمي بقى بالطريقة اللي تحبيه. عارفين بقى لو عاملين شوية بط كده يتاكل جنبهم بالشوربة، أكلة خرافة. في الأغلب الصعايدة هما اللي عارفين الأكلة دي عشان بتتعمل على طول. بصوا مفرفط ازاي. هبدأ بقى أقدمه في بولة عليها شوية لبن وزبيب وجوز هند وسكر، وناكله بألف هنا.